السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده جولتنا في درب البرابرة في العتبة. هنشوف مع بعض الرفوف الخشب والفازات والكريستالات، وهنشوف مع بعض حاجات آه، زي اللي موجودة في ايكيا والحاجات اللي بتشوفوها في المسلسلات التركي. وهنشوف كمان ازاي تنسقوا الحاجات دي في البيت لأي عروسة بتجهز او اي حد محتاج يجدد في بيته. يتفرج معانا على الفيديو هيستفاد جدا. لحظة بس. ما هو ده بتاع كبير لازم. هجيب منه 3 اعمل فيه الغدا. الحرف الكامل والله عليك 10 جنيه. الفازات اللي قدامنا دي بورسلين تركي، هتلاقوها موجودة في معظم الجروبات التركية اللي بتبيع حاجات البيت او اللي بتعرض حاجات من المنزل التركي. سعرها حلو قوي هنا في المحل، ممكن تنسقيها باشكال كتير. وكمان هنشوف الفيديو الجاي منين تشتري الورد البلاستيك عشان لو عايز تحطيه فيها. الواحد ب25. لون البيج مناسب، انا قلت لها تيجي فرعين فيهم انا عايزاها. الفازات دي ب25 الواحد. الفازات حلوة جدا وشيك جدا. دي الواحد ب25، حلو جدا، في مقاسات كتير. الحاجات دي بتتباع بره اغلى من كده بكتير. الحاجات دي بتتباع بره اغلى من كده بكتير. دي حلوة قوي وخامتها حلوة. دي ب10 جنيه، في منها كذا شكل. المحل عنده حاجات حلوة وشيك جدا واسعاره كويسة. المحل عنده تشكيلة حلوة قوي، سواء ورد او فازات، حاجات كريستال. وكمان لوحات حلوة جدا وشيك جدا، في اشكال كتير. ماشيه 70. الفازات دي ب45. القطرات الخشب دي موجود منها اشكال كتير، وسعرها من 45 ل120، وعنده كذا لون. الصبار ده الكبيرة ب50 والصغيرة ب25، في كذا شكل. شكله حلو قوي وخامته حلوة، والحقيقة كمان احلى من الصور. ودي اشكال تانية منه، هو زي الحقيقي بالظبط. دي ب30 جنيه، والثبت ب7.5، الصغير ب7.5 والكبير ب15. يعني في منها فردان الكبيره ب 25 ب20 جنيه. البالونة ب25، دي ب25.
وعنده تشكيلة تحفة جدا جوه. هنشوف مع بعض دلوقتي ممكن ننسق الأرفف الخشب دي ازاي عندنا على الحيطة. ممكن يتحط فيها برواز فيه صورة لينا، او نحط فيه صبار او فازة بورد. في اشكال كتير قدامنا دلوقتي فيها افكار حلوة قوي. كمان ممكن نحط فيها دبدوب او اي عروسة عندنا، او اي منظر جمالي يدي شكل حلو للحيطة. استنونا بالفيديو الجاي، هنشوف منين ممكن نجيب الورد البلاستيك وافرع الزينة وكمان الشجر البلاستيك، وهنشوف تشكيلة حلوة قوي في اكتر من محل، وايه الاسعار الموجودة، وازاي ممكن ننسق الحاجات دي بشكل جمالي عندنا في البيت. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا الفيديو الجديد اول ما ينزل. ولو في اي استفسار او اي طلب ممكن تبعتوه عندنا في الكومنتات وهنرد عليكم.